شكون meilleur joueur tunisien تو؟ وهبي خزري. شكون ال joueur في ال championnat نتاع تونس تشوفوا ينجم ينجح في l'Europe؟ ما نعرفش. Connexion، connexion خايبة شوية عندك معز. خليناكش نسمع، باش نسمع فيك بالك كاش ça coupe. باهي توا c'est bon. Ouais, c'est bon, normalement c'est bon, j'ai changé de téléphone et tout. باهي، شكون تشوف joueur قلت لك ال championnat ينجم ينجح في l'Europe؟ Joueur tunisien؟ اي. الياس خيري. لا، من ال championnat نتاع تونس. اه، من ال championnat نتاع تونس. Franchement, نعرفش خاطر joueur si mais تحب تقول لي يلعب معناتها في معناتها يلعب في ال championnat نتاع تونس، خلينا نفهم ما شكون. هي ما تعرف اللي يلعب معك في l'équipe nationale معناها. Ouais، كلهم مع l'équipe nationale كلهم ينجموا ينجحوا في l'Europe. كيف يجوا مع l'équipe nationale معناتها هما احسن joueur في تونس، معناتها كلهم ينجموا ينجحوا. بس اسالك، انا فكرت سؤال على بسام السرافي، علاش ما نجحش برشا في نيس؟ علاش؟ بسام خاطر c'est quelqu'un d'assez il est timide، كان il était timide معناتها ما يحكيش برشا معناتها، فهمت؟ وال communication مع الاخرين c'était compliqué، en plus هو حشام مع الاخر، donc l'adaptation elle a été dure, mais je pense qu'aujourd'hui depuis qu'il arrive en Belgique il est mieux، تحسو خير. Mais c'est مش قاعد يلعب. Ouais, mais c'est mais خاطر تو وين نجي ما عندوش برشا وين نجي، mais بشوي بشوي بالماتش كان يلعب فيهم il était bon, franchement il était bon et قدرة ربي il va réussir ان شاء الله. شكون اقرب joueur ليك؟ وين؟ في تونس. سيام بن يوسف. شفت اللي عمل ال moustache والحجامه الجديدة؟ فرحت بيه ولا؟ مازال قاعد يندم تو. باهي، شكون l'attaquant يخوفك هكا؟ Attaquant contre qui j'ai joué خوفني؟ اي. ابراهيموفيتش. شكون احسن entraîneur تونسي؟ احسن يعني ليلي نبيل معلول. احسن entraîneur انت ترينيت عنده دربك؟ كلود بيول. قداش اول salaire خذيتها؟ الاولى. لا نجمش حتى الاولى. ما سالتكش الاخرى، سالتك الاولى. لا حتى الاولى، لا الاولى اول salaire مسيتو معناتها كيف وصلت في نيس معناتها مع les jeunes، نقول لك مع les jeunes ولا في professionnel؟ كيما تحب، المهم قل لي. كيف دخلت مع les jeunes اول salaire مسيتو c'était 100 200 200 euros. ومع ال seniors؟ مع ال seniors ما عادش نعرف. باهي، انا ماتش قاعد يقعد في بالك ما تنساش؟ نتاع l'Angleterre. Parade ما تنساهاش؟ نتاع l'Angleterre. اللي تماركات بعد ولا نتاع لينا انا؟ كانت ماركات بعد. شكون اقوى public في تونس؟ نتصور نتاع l'Espérance. شكون احسن لاعب في العالم؟ اللي كريستيانو. واحسن مدرب في العالم؟ Gardien، مدرب هكا، احسن gardien. Entraîneur. Entraîneur. مدرب هو entraîneur، OK. زيدان. واحسن gardien؟ اليسون بيكر.